شايفين بقى التراب اللي بيطير ده؟ كل ده مش جليتر بيطير طبعا، انا مش باربي انا وده جليتر مثلا بيطير عليا. لا ده تراب يا حبايبي، تراب من فوق الدولاب اللي انا بنضفه مره كل شهرين 3 مثلا، بيبقى عليه التراب ده برضو بيعمل ريحه مش حلوه في الاوضه، بيعمل طاقه سلبيه وحشه جدا في الاوضه. فعشان كده يعني اكيد احنا مش شايفين يعني التراب، بس علشان تبقي كده ايه قاعده في الاوضه وانت عارفه ان هي نظيفه، يعني مفيش طاقه سلبيه ومفيش ريحه وحشه كمكمه بتاع كده يعني. بصوا بقى، انا كنت بوريكم نفتالين بيلي، بحط نفتالين بيلي، ودي حاجه تانية بقى من اسراري، يعني حاجه كده من وصفاتي، علشان انا بعاني طول الوقت في اوضه النوم دي من ريحه كمكمه فظيعه، فعشان كده ببقى لازم انضف تحت السرير كده. والاختراع الجديد ده بقى اللي هو مكعبات المسك الجامد ده، عارفين؟ بجيب من فتح الله، بيبقى فيه نوع معين كده، بيبقى فيه روائح كتيره مختلفه،